الحين بشرح يونت 7. يونت 7 راح تكلمنا عن اليوزد والويد والباست سمبل. الحين نشوف وإن شاء الله كله سهلة، مرة سهلة الجرامر هذا. أوكي، عندنا used to. نستخدم used to لما نتكلم عن الباست habit أو الباست state، يعني العادة القديمة اللي هي المهارات القديمة أو الهوايات القديمة والحالات اللي كانت زمان. أوكي، نشوف المثال عشان نفهم. We used to go on holiday to California. إحنا اعتدنا إنه نروح لكاليفورنيا في الهوليداي. We used to، نحنا اعتدنا يعني سوينا هذا الشيء زمان، بس دحين ما زلنا نسويه، ما خلاص ما زلنا نسويه. past habit. طيب they used to have a really tiny flat. كان عندهم شقة صغيرة في السيتي. So they used to، كان اعتادوا، دحين ما عندهم خلاص. طيب نشوف الحين هنا. used to is always followed by infinitive. طبعا راح يكون infinitive لأنه لأنه في to، وto دائما الفعل اللي بعده يجي بدون أي إضافات اللي هو infinitive نطلق عليه. طيب we use the same form for all presents. يعني عندنا نفس التركيب لل used to اللي you she he. ما في uses للشي والهي والإت، لا كلهم ناخذ معهم used to. أوكي، عندنا نقطة مهمة يقول لنا في النيجاتيف، في النفي وفي الأسئلة نستخدم used to. used to مو used to. ليه؟ لأنه أساسا did موجودة و didn't موجودة. هذا سؤال وهذا نفي. لما did و didn't يوجدون ياخذون الدي حق اليوز تنسرق وتروح للسؤال did وتروح للنفي didn't، وused ترجع كي طبيعية بدون أي إضافات. used to معلش. تمام، يلا. we often نجي نقطة دي. We often use adverbs of frequency and other with the used to. We used to eat there every week. أحس يعني make sense لأنه يعني منطقي، لأنه هذا زي ما أقول adverb of frequency يعني زي مثلا every day every week، يعني تكرار، شيء بيتكرر. so we used to، نحن اعتدنا إن ناكل هناك every week كل أسبوع، بس دحين ما صرنا نروح هناك كل أسبوع. تمام. we often use used to لما describe، لما بنوصف past action يعني حدث في الماضي and the state that aren't true anymore، وهو أساسا دحين ما صار صحيح، يعني خلاص تغير. نحس نفس الكلام اللي فوق، بس نعيد يلا. I used to live in Germany. أنا أعتد إن أعيش في Germany but I don't live there anymore. خلاص أنا إنه I used to بوجود هذه يعني خلاص انتهى الشيء، يعني أنا كنت أسويه زمان بس دحين ما صرت أسويه. أو حالة إنه كان عندي شيء زمان بس ما دحين ما صار عندي. طيب she used to watch a lot of TV. She doesn't watch much TV anymore لأنه خلاص used to اعتادت. تمام. we sometimes use frequency adverbs with used to بس هم إيش يكون before ال used to. تمام. we always شايفين always used to بدون، شايفين نفسها تنزل نفس ما هي لأنه ما في didn't ولا في سؤال ولا نفي، ف used to تنزل نفس ما هي. go to the seaside in the summer. المهم we always، شايفين always وجودها هنا يعني كأنه هو الفريكونسي، زي مثلا we يعني هي في never، في always، في sometimes. هذه كلها الفريكونسي نقدر نستخدمها مع ال used to بس نستخدمها قبل before ال used to. ويعني يقول إنه نحن زمان كنا كل يوم we always كنا نروح للسيسايد اللي هو البحر أو وجهة البحر. دحين ما صرنا نروح يعني لأنه used to موجود، فخلاص إنه شيء حصل في الماضي وانتهى. نجي هنا to talk about habits in the present. لما نتكلم عن habits اللي هم المهارات أو الهوايات في present اللي هو الحاضر، رح نستخدم usually. use to تروح usually، تصير usually يعني. we usually go for a walk in the park every day. يعني اللي هم اللي دحين صاروا يسووها، يعني هم دحين في الحاضر قاعد يسوونها. so هذه habit هي عادة في present. ما نقول we used to go for a walk. no، إحنا شو اسمه we used to. شايفين used to ما نستخدم كذا. نحن أساسا قلنا نستخدم used to كذا بدون الدي في النيجاتيف وكمان في الأسئلة. فلما يكون عندي شو اسمه في البريزنت راح نستخدم usually يعني أيوة. طيب we don't normally use used to for repeat actions. ما نستخدم نحن used to مع repeated action. طيب اللي هي إيش lasted a short time of period a short period of time اللي كانت مدة زمنية قصيرة. نستخدم ال past simple instead. هنا نستخدم ال past simple. guys ركزوا. I cycled to work every day last week. هذا يدلني على إنه short period of time يعني مدة زمنية قصيرة. طيب مدة زمنية قصيرة هذا الأول، الشرط الأول تحقق.
repeated action every day. أوكي هذا الشرط الثاني تحقق، إذا على طول راح نستخدم past simple. هذول الشرطين إذا تحققوا اللي هو a repeated action every day و a short period of time اللي هو last week. تمام، نجي الحين اللي بعده نستخدم طبعا هنا past simple. أوكي الحين نجي لي would. ليش كده خط صغير؟ We also use would plus infinitive، يعني would تاخذ زي التو، يعني التو بعدها infinitive والwould بعدها infinitive. طيب نتكلم مع الwould اللي repeated action past action، الأحداث اللي كانت تصير زمان بشكل متكرر. نحن لما نتكلم يعني لما نشوف دي الحركة نعرف إنه هذه هذه تنطق، هذه عبارة عن would. I would طبعا ما يحتاج يعني. أوكي we only use would to talk about repeated action لما نتكلم عن الأحداث اللي بتتكرر في past. we don't use would to talk about state. ما نستخدم would لما نتكلم عن الحالات. يعني we used to. ليش نستخدم used to؟ لأنه هنا حالة. أنا كان عندي I own. We used to own a really nice house in the countryside. الowning هذا هو عبارة عن حالة، إنه تملك، يعني كان عندنا بيت نحن جميل في countryside. used to ما نستخدم would. ليه؟ لأنه state ما هو repeated action، ما هو فعل بيتكرر. الحين نشوف هنا we sometimes use frequency adverbs would after would. شايفين هنا كنا نستخدم ال frequency adverbs before used to. معلش هنا نستخدم after would، يعني شايفين I always do my homework at the last minute when I was at school. هذا repeated action always، شيء كان بيحصل بشكل متكرر. كمان في الباست لأنه last يعني مو last minute معلش، when I was at school لما أنا كنت في المدرسة، فيعني شيء حصل زمان وكان repeated action اللي هو always. okay هنا when we talk about the past we often start with used. طيب بعدين نروح للwould. دحين نشوف هذا المثال. when I first moved to London I used to. نحن بدأنا أول شيء be used to. طيب to go out a lot. بعدين رح نبدأ نقول I'd visit museum and I'd المهم إيش البوينت من هذا كله؟ نستخدم لما نتكلم مع الباست، يعني لما نتكلم عن حدث حصل في الماضي رح نبدأ be used أول شيء to، بعدها نتكلم عن الود، ما نستخدم الود. اوكي الحين رح نجي للبارت الثاني من يونت 7 رح نتكلم عن الكومباريزن. انا مرة لو شوف ما حد يهتم ينو، بس انا مرة احب الكومباريزن، المقارنة. وهذا الجرامر مرة سهل. رح تكلمنا عن المور والليس، ما عندنا السوبرلاتيف اللي هي ذا بيست ومدري دي كله. ممكن مو دحين، مو في ذا القمر الجاي I don't know. يلا خلينا نرجع. يلا اوكي to make comparative لما نقارن from adverbs we use more an adverb اللي هو الفعل او الصفة plus than. ما هي صفة معلش، الصفة هي adjective. نحن نشوف رح نفهم. plus than طبعا than نستخدمها مع comparative اللي هي هذه المقارنة بين شيئين نقارن بينهم، مو بين الشيء والجميع، لا هذا كله في جرامر ثاني ما علينا. طيب this room gets warm more quickly than. لما نشوف than على طول خلاص نقول إنه هذا comparative، يعني على طول راح نستخدم معاها more، ما نستخدم معاها شو اسمه اللي هو most أو est هذيك، نستخدم معاها er more quickly زي كذا. فرح نقول this room، معلش مرة القلم غامض. this room gets warm more quickly. خلاص بس يقول لنا كذا. okay you can live more cheaply in other parts of the city. طيب هذا يقارن لي بين live، يعني هو يقول إنه أنت راح تعيش بشكل يعني أوفر لو في أجزاء معينة من المدينة، في أجزاء أخرى من المدينة. بس كذا more cheaply، لأنه cheaply طويلة فنستخدم معها more، quickly طويلة فنستخدم معها more. إنها two syllable. إيش two syllable؟ يعني quickly cheaply زي كذا. okay the opposite of more is less. لما نيجي يعني ننفي نستخدم less. you clean the flat less often than me على طول نعرف إنها comparative، يعني بين شيئين. أنا قاعدة أقارن بين you ومي، أنت وأنا. okay you clean the flat less often بشكل يعني أنا دائما أكلنا إيش اسمه أنظف الفلات، مو أنت. so less often أنت تنظفه بشكل أقل. okay some comparative adverbs من irregular. طبعا irregular هي زي اللي هنا لا معلش من هنا اللي تتغير جملتها مرة، يعني زي will تصير better، badly تصير worse، far تصير further، fast faster. هذه العادية. high higher هنضيف بس عليها er، أو زي هنا early تصير y تصير i e r زي كذا.
نيجي ثاني. مرة سهل، أقول لكم easy. أوكي. as verb as. أول شوف as و as الفيرب هنا بدون أي إضافات guys please. as هنا الفعل بدون أي إضافات، الصفة الفعل أي whatever it is حيكون بدون أي إضافات تماما. fast as often as. هنا done يعني هنا نفي. so بس هو هذا البوينت من ده، ما أحس في شيء ثاني. طيب نيجي للcomparison والpatterns. طيب لما نتكلم عن to say that the situation is changing بيتغير situation اللي هو الوضع. we use comparative plus and plus comparative. وش هذا؟ دحين نشوف. Okay, we can use the comparative adjective comparative adverbs in the structure. هنشوف. It's getting colder and colder. أنا دحين قاعد أقول هو بيصير أبرد وأبرد، يعني changing situation. السيتويشن قاعد يتغير في ذي اللحظة وقاعد يصير يعني قاعد يحصل شيء جديد. So colder and colder بيصير أبرد وأبرد. It's probably going to snow. هو غالبا راح يصير إنه بينزل ثلج. So yeah, comparative adjective اللي one syllable. one syllable يعني زي colder cold one syllable. مو زي مثلا quickly هذه two syllables. يعني جزئين syllable يعني جزئين. فمن ننطقها ما ننطقها من مرة واحدة، لازم نوقف بعدين نكمل باقي الكلمة. طيب things are becoming more and more expensive. more and more زي colder and colder. So in this country comparative adjective with longer adjective. ليش صح لأنه هذا شايفين الكلمة طويلة expensive two syllables لما نستخدم مع two syllables رح نستخدم هذا structure. نقول more and more expensive. هنا نقول colder and colder نفس الكلمة، أما هنا لا نستخدم المور هي اللي تتكرر. يعني مثلا ما نقول more expensive and more expensive، لا غلط. more and more expensive. okay guys please ركزوا. طيب نيجي للي بعده. هنا يقول لي إنه I've got so much work that I'm going to bed later and later. أنا عندي مرة شغل كثير فعشان كذا أنا راح أروح مرة متأخر، بس ما في لها يعني حاجة جديدة. طيب نحن يقول لنا remember نتذكر إنه لما نضيف ER لل one syllable طيب نضيف more مع longer adjective اللي 2 syllable أو 3 syllables زي اللي فوق زي expensive quickly زي كذا. أما ER مع الأشياء زي cold fast tall. okay we often use more and more plus noun. more and more people هي noun. okay هذا بس زي المعلومات. يقول لي more and more people لا whatever. okay to say that two things changing at the same time. شيئين بيتغيروا في نفس الوقت راح نستخدم comparative and clause plus قصدي معلش comma the احنا حنشوف ماذا بتفهمون. the harder you work. شوف the harder هذا comparative. الclause اللي work comma the more success هذا the more success هو comparative more success you have. حاجتين بتحصل في نفس الوقت وراح تتغير. إذا أنت ذاكرت بشكل مرة إنه كذا بجهد راح تنجح، راح يعني تضمن نجاحك زي كذا، راح تقرب للنجاح أو يعني نشرح حاجة مظبوط. المهم the harder you work the more success you have. if you work hard you will become more successful. فزي كده ترتيب الجملة راح يكون comparative the harder clause اللي هو باقي الجملة comma ننزل ذا بعدين comparatively a more success you have لي clause. طيب the worse the weather is the more traffic there. لما يكون الweather مرة سيء اللي هو الجو مرة سيء traffic اللي هي زحمة الطريق إنه الإشارات راح تكون مرة سيئة والشوارع يعني. okay we sometimes use this structure with only a noun phrase instead of clause. with only a comparative form. حنشوف مثال تفهمون. نستخدم مع structure only a noun يعني the taller the mountain. الماونتين هنا noun. the greater the difficulty. طيب لما نستخدم comparative form زي مثلا نقول the more the merrier. هو يقول لي when there is a lot of people everyone is happier. يعني بس كذا يقولون يعني حزين ملاحظات. so the taller the mountain نقدر نستخدم with only a noun فقط noun the greater the difficulty اللي راح يكون لما يكون الماونتين تكون عالية الصعوبة راح تكون the greater the difficulty راح تكون مرة صعبة. فنفس التركيب اللي فوق the taller بدنا ننزل the greater اللي هو comparative وال rest of the sentence اللي هو clause الباقي الجملة. والماونتين هنا ممكن تكون noun بس يقول إنه ممكن تكون noun.
ولكن هي نفس يعني التركيبة اللي فوق وبس.